4 حيوانات ممكن يموتوا نفسهم بالغلط، ومش هتصدق ان الحيوان الرابع موجود اصلا ولسه ما انقرضش. الحيوان الاول الغزلان، دايما بيحصل اشتباك بين الغزلان البريه، بيفضل غزلين يخبطوا في بعض بقرونهم لحد ما واحد فيهم يموت، وساعات قرونهم بتشبك في بعضها وبيموتوا هما الاثنين. رقم 2 الحمير والاحصنه اللي ضوافرها بتطول بشكل غير طبيعي ومحدش يقصها، وبسبب ضوافرهم دي ما بيكونوش قادرين يمشوا، فبيكونوا ضحيه سهله لاي حيوان مفترس. الحيوان الثالث السلحفه، والسلحفه موتتها بتكون مضحكه جدا، بحيث انها لو اتقلبت على ظهرها من غير قصد ما بتعرفش تعدل نفسها تاني، وبتفضل كده لحد ما تموت. الحيوان الرابع خنزير الغزلان، وبيموت بسبب قرونه اللي بتطول بشكل غير طبيعي لحد ما توصل لمخه وبيموت على طول.